اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا الإيمان. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيها ورتل القرآن، اسمح بصوتك أسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا